السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في الحلقة ديال اليوم غادي نشوفوا التوزيع السنوي أو التخطيط السنوي حسب المسميات. المهم اليوم إن شاء الله غادي نشرحوا التوزيع ديال المادة الفرنسية، وإن شاء الله في الحلقات اللي تاليين هذه ان شاء الله غنشوفوا التوزيع ديال مادة اللغة العربية وديال مادة الرياضيات وكذلك مادة sciences او النشاط العلمي. Alors نبداو. هنا اول حاجة غنشوفوها هي ان هنا عندنا جدول هنا. فاللي بغيت نقول لكم بالنسبة للتوزيع السنوي، فيا اما تيكون في ورقة بحال هذه، يا اما تيكون في تحضيره كبيره. ولا كان في تحضيره كبيرة فهاد الشيء كامل غنكتبوه حنا بخط ديال اليد. يعني خو هاد الجدول هذا غادي نرسموه في ورقة كبيرة اللي هي معروفة بالتحضيره، واحد ورق مقوى يعني كبيرة في الحجم ديالها، وغادي نرسمو فيها هاد الجدول هذا. Sinon تيكون مطبوع، يعني تيكون كيخرج مع les posters ومع les CD ديال ال manuel، والاستاذ فقط تيجي تيعلقو. او بعض المقررات ما كيكونش عندهم هذا التوزيع السنوي مطبوع، فكنقادوه حنا بال Word، او كما قلت لكم كنقادوه في التحضيره في ال papier cartonné تكون كبيره. Alors دابا غادي نشوفو حنا هذا اللي مقادينو بال Word. Alors اول حاجة غتكون هي هنا غادي نجيو هنا غنكتبو ال planification annuelle. Alors غادي نجيو هنايا غادي نكتب هنا l'établissement، يعني اسم، هنا غندير اسم المؤسسه، هنا المادة طبيعة الحال عندنا الفرنسيه، وهنا غندير les compétences annuelles. هادو غالبا تيكونوا يا اما في ال guide يا اما غتكتبهم انت بوحديتك، يعني بحال نقولوا الكفاءات ديال السنة كامله. Alors غادي نجي هنايا غادي نكتب le niveau، وهنا غنكتب ال manuel. بالنسبة لهاد les compétences تقدروا ما ديروهاش، يعني ماشي ضرورية. بالنسبة les compétences ماشي ضروريه، ولكن بالنسبة l'établissement، la discipline و le niveau، ال manuel، هادو ضروريين يكونوا. بالنسبة لكم هادو ال compétences تقدروا تستغناو عليهم. Alors هنا كتبنا le niveau اللي عندنا وهنا كتبنا ال manuel. بالنسبة لل niveau يا اما كنكتبوا 4 A او P يا اما كنكتبوا CM1. مازال غادي ندير لكم ان شاء الله حلقة ونشرح لكم هادو. اذا هنا الجدول غادي نقسموه على حسب الاسابيع اللي عندنا في السنة الدراسية كلها. اذا بالنسبة للدورة الاولى فهنا عندنا 17 اسبوع، اذا هنا نهاية الدورة الاولى. بالنسبة للدورة الثانية حتى هي عندنا فيها 17 اسبوع، يعني السنة الدراسية كلها فيها 34 اسبوع. اذا هاد الخانة هادي غنمشيو بها على حسب اسابيع السنه. منين نبغيو نصوبوه في ال Word ما نديروش 34 اسبوع كامله، نديرو كل وحده بوحده، وملي كنطبعو كنديرو recto verso. Alors هنايا هاد الخانة هادي هنا غنكتبو unité، وهنا غنديرو les unités اللي عندنا. بالنسبة لل manuel اللي خدامه به انا عندنا فيه غير ستة الوحدات، يعني غنكونوا ثلاثة بالنسبة للدورة الاولى، وعندنا ثلاثة اخرين اللي بقاو كمال 6 في الدورة الثانية. هادشي علاش سميناه توزيع سنوي، يعني غنوزعوا الوحدات والدروس ديال كل وحدة والامتحانات على السنة الدراسية كاملة. نرجعوا نشوفوا شنو كاين مازال هنايا. فهنا عندنا قلنا هاد الخانة غنديروا فيها les unités، هاد الخانة غيكونوا فيها les semaines. ما تنكتبش unité فقط، كنكتب U point D. semaine ما كنكتبش سيمين كامله، تندير SEM فقط، كتكون majuscule كما كتشوفوا معايا، ها هي majuscule، وكنكتب الاسابيع 1 2 3 الى 17 وجهه اخرى الى 34. هنا كنكتب unité، فتنجي هنا فقط تندير numéro 1، numéro 2 et numéro 3. في الجهة الاخرى غندير numéro 4، 5، 6. هنا عندنا l'expression orale، lecture، poésie، écriture، copie، grammaire، conjugaison. هنا عندنا l'orthographe، lexique، la production و projet de classe. هادو كاملين المواد اللي تيكون تنقري انا في مادة الفرنسيه. هنايا شنو غنديرو؟ هنا غنجيو الوحدة الاولى. فبالنسبه لعدد الاسابيع اللي كيكونوا في كل وحده هو 5 ديال الاسابيع. يعني عندنا هنايا غتقولوا لي واحد، هنا الاسبوع الاول درنا فيه l'évaluation ديال اول السنه، هنا عندنا l'évaluation diagnostique اللي كنديرو في اول السنه. مازال غنشرح لكم شنو هي l'évaluation diagnostique. هنايا غيبقاو لينا شحال من اسبوع؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، وهذا هو 5. وحنا واخا حنا كاتبين 6، ولكن غنحسبوه هو الاسبوع الخامس، لان حيدنا اسبوع هنايا ديال l'évaluation diagnostique. فغنجي غنحسب الاسبوع الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس. اذا 5 ديال الاسابيع. حنا غنكتبوا الاسبوع السادس في المذكره، ولكن حنا بيناتنا كان باش نفهموا، يعني هنا في الوحدة فيها 5 ديال الاسابيع، يعني كل وحده فيها 5 ديال الاسابيع. انا غندير لكم حلقة ان شاء الله باش غنشرح لكم هذا التوزيع، يعني ما غاديش تفهموا هنايا، خاصني غندير لكم حلقة ان شاء الله ونشرح لكم كل واحدة شحال فيها من اسبوع وكل درس شحال فيه. وهذا دابا حنا خصنا نقادو غير هذا الشيء هذا دابا. Alors عندنا الوحدة الاولى غنديرو هنايا 5 الاسابيع، يعني اسبوع غنديرو فيه الدروس، اسبوع ديال التمارين، اسبوع ديال الدروس، اسبوع ديال التمارين، والاسبوع الخامس غنديرو امتحان. وهكا حنا غادي نبقاو غاديين طوال السنة كما كتشوفوا هنايا، اسبوع دروس، اسبوع تمارين، دروس، تمارين، امتحان. شوفوا عاوتاني هنايا اسبوع دروس، اسبوع تمارين، دروس، تمارين، امتحان. وهذه راه نهاية الدوره، يعني وصلنا الاسبوع 17، راه نهاية الدوره، صافي سالات الدورة الاولى. يعني هادشي اللي كتشوفوا هنايا هذه غير الدورة الاولى. علاش قلت لكم الدورة الثانية كاينه في الجهة الاخرى ديال الورقه. دابا السؤال اللي كيتطرح، شنو كاتبين هنايا؟ شنو هادشي اللي هنايا؟ هادشي اللي كاتبه انا هنا هما الدروس اللي عندي في كل ماده. مثلا هنا l'expression orale عندي هاد الدرس وهاد الدرس، عندي comparer des personnes، féliciter، encourager. عاوتاني la lecture هاد الدروس اللي عندي، ها l'écriture الدروس، la poésie pardon الدروس اللي عندي، وهكذا. واخا، دابا السؤال مطروح، منين تنجيبو هاد الدروس اللي مكتوبة هنايا؟ هاد الدروس اللي مكتوبة هنا بكل بساطة هما نفسهم الدروس اللي عندي في المقرر، هما اللي عندي هنايا، هما اللي عندي في ال manuel. Alors بالنسبة لل manuel اللي عندي انا اللي خدامين به في هاد l'école هو le trésor des mots، ساهل وزوين هاد المقرر هذا، راه كما كتشوفوا ديال المستوى الرابع. هنايا هاد الشيء اللي كاين هنا، هاد الشيء اللي مكتوب هنايا، شنو هو؟ الدروس. قلنا هما الدروس. هاد الدروس منين جبناهم؟ جبناهم من هنا، جبناهم من الفهرس ديال ال manuel. هذا هو ال manuel كامل، ها هو كتشوفوا معايا. اذا هنا الفهرس كاينين الوحدات، ها هي، ها الوحدة الاولى، ها الوحدة الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسة والسادسه. بالنسبة لهذا ال manuel فيه غير 6 ديال الوحدات. هنايا عندنا راه مقسم، الاسبوع الاول هو اللي فيه l'évaluation اللي شفنا قبيلة هنايا. هنا مقسمين هما الاسبوع الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس. كما كتشوفوا السادس هو اللي فيه l'évaluation وفيه ال soutien، يعني فيه الامتحان، فيه ال contrôle. نرجعوا لدوك العناوين اللي كنا تنكتبوا. هنايا عندنا comparer des personnes، ها هي منين جبناها، ها هي comparer des personnes، féliciter، encourager. بالنسبة les textes عندنا le nouveau Jojo، عندنا mon copain bizarre، ها هما هنايا le nouveau Jojo، mon copain bizarre. يعني كناخذ الدروس اللي هنا وكنوزعهم في التوزيع. وهذا ال manuel هذا l'avantage اللي فيه هما انهم déjà عاطينك هما توزيع في ال manuel، يعني كما كتشوفوا راه مقسمين لكم هنايا الاسابيع، دايرين لكم مثلا هاد ال dialogue وهاد ال dialogue، ها الاسابيع اللي خاص يكونوا فيه. شتيو ماما كاتبين لكم S 2 3 ديال semaine، شتي هي مكتوبة هنا سيمين. وهادو les thèmes، يعني كل unité شنو سميتها. حنا هنا في التوزيع ما تنكتبوش l'unité شنو سميتها، فقط تنديرو l'unité numéro 1، ولا باش ديرو سميتها ما كاين حتى مشكل. يعني هنا غير انا كنوريكم على المبدا العام، ماشي كل école وشنو كيقول المفتش ديالها. انا هنا كاتبين غير numéro 1، ما كاتبينش الاسم ديال l'unité. بالنسبة في ال manuel غنلقاو الاسم ديال l'unité. L'unité سميتها vive l'amitié، يعني l'unité الاولى سميتها vive l'amitié. هنايا كما كتشوفوا هاد الدروس اللي هنا راه هما اللي حطينا هنايا. الا جينا مثلا حنا ال grammaire، ها هما الدرس الاول هو les déterminants، والدرس الثاني هما les types de phrases. نجيو نشوفوا هادشي واش عندنا هنا في التوزيع. Alors غنمشيو لل grammaire، ها هما les déterminants و les types de phrases. La conjugaison وحنا غاديين، يعني ساهله بزاف. شنو تندير؟ تنهز عناوين الدروس اللي هنايا وتنحطها هنايا فقط، حسب السنه، حسب الاسابيع، بالتنظيم حسب الاسابيع. الجدول بحال هكا تنرسمو. بالنسبة لينا حنا هنايا ما درناش هنايا، مثلا جينا هنا وفرقنا بخط ودرنا هنا comparer des personnes في هاد الجوج. انا ماشي ما نشرحش لكم l'expression orale، غنشرح لكم شي مادة فيها اسبوع ديال التمارين، بحال grammaire، لان grammaire هي اللي فيها l'application، يعني التمارين اللي كنخدموا في cahier d'activités. هادشي كامل غنشرحو لكم en détail، بلا ما تخلعوا من هادشي اللي تنقول لكم. غيكونوا ان شاء الله حلقات وغنشرح لكم داكشي بالتفصيل. Alors الا خدينا مثلا grammaire، هاد les déterminants، المفتش هنا اقترح انها تكون بوحدها واخده. الا جيتو تشوفوا راه واخده جوج ديال الاسابيع. Planification اخرى مثلا، غنقدروا حنا نجيبو هاد الجوج، هاد الخط ديال الجوج غنجيبوه هنا grammaire، غنقسمو يعني البلاصة ديال grammaire غنقسموها على اربعة بحال هاد الشكل هذا، غتكون مقسمة على اربعة بحال هكا، كما قسمنا ديال l'évaluation diagnostique. فهمتوني؟ هاد الخط قسمنا به، يعني هنا في grammaire غنقسموها مثلا على اربعه. غنجيو هنا غتكون اسم الدرس، وهنايا غتكون خانه طويلة مكتوبة فيها application كبيره، application حتى لحد production de l'écrit، غتكون مكتوبة هنا application كبيره. وهنا غيجي عاوتاني اسبوع ديال الدروس، اسبوع ديال التمارين، غنكتبوا application. فهاد الخطوط اللي المقسومين هنا ما كيكونوش. فهمتوني؟ كنتمنى انكم تفهموني. يعني غيكونوا بحال هكا، الجهة ديال l'application غتكون بحال هكا مقسماش. وكنجي مثلا تخيلوا معايا هادي وهادي وهادي ما كاينينش. هاد الخطوطه هادو، هاد الخطوطه هادو ما كاينينش، يعني غيكون هاد ثلاثة الخانات كلهم بيضين. وغنجي انا هنا وكنكتب application. هنا حنا ما درناهاش، حنا فاهمين ان كاين اسبوع دروس، اسبوع تمارين. بالفرنسيه غنقولوا semaine de ressources و semaine d'application. هادشي اللي بغيت نقول لكم، يعني هنا راه مقسم، grammaire فيها جوج دروس. نرجع معكم نشرح لكم شوية الوحدات، يعني كل وحده فيها فقط جوج دروس، جوج دروس في كل ماده. عندنا grammaire جوج، conjugaison، انت غادي حتى كتوصل la production حتى هي فيها جوج. هنا بالنسبة لل projet de classe كاين مادة وحده. Alors هادشي اللي دخلت معكم فيه غادي غير نخربقكم، خلي حتى نشرح لكم هادشي في حلقة بوحدها. دابا انا اللي بغيتكم تركزوا عليه هو انني كناخذ عناوين باش ما ندوخوش ونعرفوا نصاوبوا التوزيع السنوي، لانه شوية كيدوخ الراس. فغادي فقط غادي ناخذ عناوين الدروس اللي عندي في ال manuel، وغادي نجي وغادي نحطهم على حسب الاسابيع. شنو الفائدة ديال هذا التوزيع السنوي؟ الفائدة ديالو هو انه كينظم ليا الخدمه، يعني انا كنعرف راسي انا فين واصل، فين وصلت في الدروس، شنو امتى عندي الامتحان. ما نبقاش نشاد يومية ونرسم فيها ولا ندير التليفون. اذا هادشي علاش درنا حنا التوزيع السنوي. ها انا خدام خدام، كنجي نطرح السؤال امتى الامتحان، صافي انا عارف الامتحان ها هو، ما عندي فين نتلف. هنا هذا تينظم ليا الشغل ديالي، نعرف راسي، وهذا راه ضروري، ما نديروش فقط غير باش نعرف شغلي، راه ضروري. المفتش ضروري خاصو يلقاه عندك وراه تيقراه. دابا غادي نشوفو شنو كاين في الجهة الاخرى. Alors في الجهة الاخرى نفس المبدا، يعني هنا عندي الاسابيع، الوحدات، الدروس. ما كنعاودش نكتب هنا الوحدات، صافي، pardon، العناوين ديال مثلا grammaire، conjugaison الى اخره، ما كنعاودش نكتبهم هنا، صافي عندي في الجهة الاخرى. Alors هنايا راه كما شفنا الاسابيع، هنايا الامتحانات، هنايا عندي امتحان ديال الدورة الثانيه، امتحان الثالث ديال الدورة الثانيه. هنا سالات الدوره، غنديرو remédiation consolidation، يعني مراجعه عامة داكشي اللي قرينا في السنة كلها. هادشي كيكون في الاسبوع 33. هنا نهايه، صافي سالينا. اسبوع 34 فيه غير les travaux de fin d'année. فهمتوا معايا؟ Alors نجيو هنا لتحت، اش كيكون بالنسبة هنا؟ هنا غادي نديرو l'enseignant. بغيت نعاود نقاد لكم الكاميرا. Alors كما كتشوفوا تما ثلاثة ديال الكتابات. Alors هنا عندنا l'enseignante، يعني شنو تيكون هنايا؟ تيكون التوقيع ديال الاستاذة والاسم ديالها او الاستاذ. هنا عندنا monsieur directeur ولا directrice على حسب اللي عندكم في l'école. هنا monsieur l'inspecteur ولا l'inspectrice على حسب شنو عندكم في l'école. يعني كنسبقوا هنايا كتكون l'enseignante هي الاولى، تابعها ال directeur، تابعها l'inspecteur. يعني حنا خصنا نحترموا هاد الترتيب، ميمكنش نسبقوا واحد على واحد. Alors هذا هو الشكل ديالو من الجهة الاخرى. كنتمنى اني نكون شرحت لكم، انكم تكونوا فهمتوا كيفاش كنصايبوا هاد الشيء. جدول نصايبوه في Word. خصنا نكونوا شوية كنتقنوا التقنيات ديال ال Word باش نقدروا نرسموا. فاذا ما كنتوش كتعرفوا ال Word، خليو لي في التعاليق، ندير لكم حلقة خاصة نشرح لكم ال Word كيفاش كنديروا فيه جداول، وكيفاش كنقدروا نديروا هنايا مسطر وهنا خاوي، وكيفاش نديروا هذه مثلا بالرمادي. المهم خليو ليا وانا غادي نشرح لكم كيفاش، بالنسبة للناس اللي ما كتعرفش ال Word، حيت انا عندي زميلات ديالي ما تعرفوش، عطيو الناس اخرين يكتبوا لهم، وهو سهل، نقدروا نديروه غير بالتليفون. يعني انا دائما كنخدم غير بالتليفون. Alors هذا هو التوزيع السنوي من الجهة الاخرى. نتمنى انني نكون شرحت لكم مزيان، واذا كان شي سؤال او اي حاجة انا غفلت عليها في الشرح، خليوها ليا في التعاليق او تواصلوا معايا على الصفحة او على الفيسبوك، راني كنخليه لكم في صندوق الوصف. Alors اليوم شفنا التوزيع السنوي ديال الفرنسيه. ان شاء الله في الحلقة الجاية غادي نشوفوا التوزيع السنوي ديال اللغة العربية وحتى ديال الرياضيات. اذا السؤال اللي غنطرح دابا هنا، قادي التوزيع السنوي فين غادي نديرو؟ Alors تنجي هنايا ورا البيرو ديالي، تندير واحد papier cartonné في ال couleur اللي بغيت، وكنديرها ورا البيرو ديالي، كنزينها بالطريقة اللي بغيت، وتما تندير هادوك les chemises de plastique وفيهم تندير جميع الوثائق ديالي. فاليوم شرحت لكم التوزيع السنوي، هو هذا اللي تنشوفوه هنايا، وهاد الوثائق كلها ان شاء الله كل وحده غادي نخصص لها ان شاء الله حلقة خاصة بها، وغادي نشرحها لكم بالتفصيل الممل. اذا كاين اللي غيقول لي نقدر نعلقو فين ما بغيت. لا، يعني شي حاجة اللي ضرورية اننا تنعلقوا جميع وثائق الاستاذ وراء المكتب ديالي. وصلنا لنهاية الحلقة. إلى عجبك محتوى القناة، اضغط على زر الجرس باش يبقى وصلوك الإشعارات. ما تبخلوش عليا بال like، راه كنشوفكم كتبخلوا عليا باللايكات، وخليوا لي شي تعليق بذكر الله أو أي استفسار. خليتكم على خير، السلام عليكم وعيد مبارك سعيد.